اهلا البنات، صباح النور، صباح الفل، صباح الياسمين، صباح الورد والزعتر والكليل. ان شاء الله نهاركم زين يا ربي، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. ميرسي البنات برشا برشا على les commentaires، على ال j'aime، على كلامكم الحلو، على تشجيعكم. ان شاء الله ربي يبارك لكم، وان شاء الله ربي يجازيكم خير على خير يا ربي. ان شاء الله ربي يعطيكم الصحة والفرحة والبركة، ويخلي لكم العزاز عليكم يا ربي، يخلي لكم صغيراتكم، امهاتكم، ويرحم كل ام متوفية، ويخلي كل ام يا ربي. وان شاء الله ربي تفرحوا بهم ويفرحوكم ونفرحوهم يا ربي. حاسيلو البنات، ما تنسونيش من ال j'aime، l'abonné، من ال partage ومن l'abonné. واللي يعرضوا فيديو نتاعي جديد يعمل فيديو يعملوا abonné، j'aime، partage مع اصحابكم. الحاسيل البنات، فضلا ليس امرا، ندلل عليكم. حاسيلو البنات، اليوم جيتكم بفيديو جديد، ان شاء الله الفيديو يعجبكم البنات. الفيديو لا فيه لا روتين ولا لا مشتريات ولا حتى شيء، فيه خرجه وكهو. ما زلت الحاسيلو ما روحتش، ان شاء الله يسر ربي سهل نروح نهار، apparemment نروح غدوه، اما نوصل normalement بعد غدوه، على خاطر البلاصة اللي مشينا ليها بعيده. حاسيلو البنات، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. قلت لكم الفيديو البنات جيتكم فيديو هكا فيه جولة كهو، ما فيهوش حتى شيء اخر، فيه شوية هكا لقطات صغيره، قوس صغير حبيت نفتح على البنات وكهو. ان شاء الله ما نقلقكمش. باهي البنات، شو جاني؟ هو مش تعليق راهو جاني، مش ما جانيش في اليوتيوب، mais انا معناها كما نقولوا نحنا كلام باهي. حاسيلو خليكم مع الفيديو البنات. لهنا عملت مقرونه، هذه ثالث مرة نعمل معكم مقرونة، مثلا معكم مقرونة فل، مقرونة سباجيتي، وهذه مقرونة بلومة. انا صغاري يحبوا، عندي ولدي يحب المقرونه يموت عليه. باهي، انا ما زلت في l'hôtel وما عنديش بالحق، ما زلتش معايا لا فلفل احمر لا فلفل اكحل لا حتى شيء. خذيت حاجات بودر وما نحبش ناخذ برشا حاجات وتبقى لي معناها plus باش نروح انا، فهمتوني؟ باهي، ولدي قال لي: ماما اعملي لي مقرونه، وانا الحق ما نكذبش عليك بيبقى فكا مقرونة دومينو ولا ديمينو ولا حاجة هكا، انا ما نحبيش حق هذيك خاطر نخاف على الصغار. المهم ولادي مش دخلت لهم باك مقرونة هذاك، قلت لهم حكت طماطم. نوري فيكم هنا البنات في ال manucure، منكره صباع و صباع بركة، منكره حاسي مش منكره، مركباتها بعد نحاتها وجعني، نحاتها كيك شتيتها كيك ركبتها. المهم، لا اله الا الله محمد رسول الله. نلقى قلت لكم بنات ما فاك الجولة نتاع المرة اللي فاتت، ماني وريتكم الكاسرونات، عملت غاديك شوية مقرونة باللي جي، صدقيني والله وجدت بنين البنات على الاخر، معناها ما شاء الله الحمد لله، كلينا وشبعنا وفطرنا، والله وجدت مقرونة تشهي. صحيح ناقصه شوية فواحات نتاع تونس خاطر بحكم ما جبتش معايا déjà. باهي والله جت باهي الحق، كليناها. وعندي البنات خذيت هذيك معدنوس هذاك شايح رشيته فوق منه، والحملت خذيت شوية هكا الكشتين زوز طروف نقولوا احنا سكالوب، مش برشا الحاصيل، وعملتها معاكم جو كل مفترشين، والله جت بنينه صدقوني. نهارتها فطرناها معناها وخذيت لهم jus الحاصيل هكا الحمد لله. لهنا خذيت لهم ايس كريم البنات، مش سطال كبيرة كل صغير هذاك. جبت الكابيت هذوما هبط من اللوطه، جبتهم من تاع l'hôtel كي يصبوا فيهم ال jus هذوك، جبت لهم المغارف هذوك ال jetables هذوما. والبنات لهنا نلقاهم جبت، هما ديما في الصباح يحطوا الكاكا ال grandeur وندرا شنو، يحطوا الكاكا الغالة الشيحه مخلطه، فيها زبيب، فيها غله شيحه، وفيها معناها فاكهة من حاسي. وحطيت ايس كريم لهم هما simple ولا وراجل، حطيت ايس كريم هذيك وحطيت عليها، ما نعرفش علاش الفيديو لهنايا الطاقة هذه ما حبش تصور. الحاسيل هاك تصورت هي لما انا راني صورتها هذه بالذمه، حبيت نوريها لشكون معناها. باهي، خاصة المقرونه والواحد تو نحكي لكم البنات علاش. باهي، حطينا والحمد لله كلينا وشبعنا الحمد لله يا ربي. باهي، خليكم مع الجوله. وبالله القوس هذا اللي باش نفتح البنات، بالله سامحوني، معناها سامحوني سامحوني. باهي، انا البنات ما جانيش حتى تعليق خايب معناها ملي حليت القناه، الحمد لله يا ربي طيحني بناس طيبه. ان شاء الله ربي يجازيكم خير على خير، ان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا. نقبل النصيحة من عند اي انسان يعطيها لي، معناها اي نصيحة نقبلها، راني بالحق نقبل انا نقد ولا نصيحه، مهم انا نقبل النصيحة ونعطي نصيحة معناها. حاسيلو به برشا بنات من اليوتيوب عطوني برشا نصايح، وان شاء الله ربي يجازيكم خير، ربي يعطيكم الفرحه، ربي يعطيكم الصحه، الله يجازيكم معناها كل خير على خير. ما جانيش حتى نقد كهاو البنات. به، انا ثم شكون نعرفها ماهيش amie معايا على الفيسبوك. وماهيش ماهيش عامله لي abonnée وماهيش او اما نعرفها، معناها نعرفها، فهمتوني، في تونس. باه كي هبطت انا الفيديو اللي فاتت قبل هذا قلت راني صغاري معناها ما حبيتش نشري لهم من برا، راني شريت صحيح مثلا بيتزا، شريت مثلا نهار شريت صحيح روز ازعر. احنا ما عندناش ماكله في امريكا هنا كيف تونس، مثلا برا خذ كسكروت كفتاجي وكسكروت تونسي وكسكروت ندرا شنو وكعبه ملا، ما ثماش. احنا في امريكا هنا ثم ساندويتش، اما ماهيش هذه، ما هيش واحد. فما الفلافل، فما حاجات نتاع البنات نتاع اليمن، نتاع سوريا، نتاع، فهمتوني البنات كيفاش. حاسيلو يا اخي هي قالت الوحدة معناها نعرفها، قالت لها راهي ندى يا اخي للدرجة هي مشت للوتيل وما طيبتش، ما تشريش من برا. لا يا عزيزتي، حبيت نقول لك راني انا نشري من برا، mais ما نشريش كل شيء من برا. احنا هنا في الخارج ما ثميش شكون يا عزيزتي باش يجي يقول لك اسمعني restaurant هذاك باهي، restaurant هذاك خايب. لا، انا مثلا في ميشيغان كي في وين داري، معناه في ميشيغان، نعرف restaurant ات، نعرف برشا restaurant ات، نمشي لهم وناكل عندهم والحمد لله يا ربي فرحانه. اما انا في البلاصة اللي انا فيها توا عزيزتي ما نجمش ناكل في برشا حاجات، نجم ناخذ بيتزا، نجم ناخذ ساندويتش، اما ما نجيش نواكل ولدي. ما نعرفش انا البنات، مثلا ثم restaurant ات ما نجمش ناخذ منها دجاج الحق، اول حاجة ماهوش حلال. انا ما ناخذش، ما نعطيش، ما نهزش ولادي ياكلوا في magasin ات نتاع امريكان ماهمش حلال. الحق ما نكذبش عليكم البنات، كل واحد راهو حر، كل هذا رايي بالنسبة لي انا. باه ونحب نقول لك يا عزيزتي، انا كي نطيب صحن مقرونة كيف ريتيه انت توا في الفيديو، ولا كي نهبط نمشي نهبط اللوطه نجيب الكيسين هذوكم jetables ونحط فيهم الايس كريم وناخذ انا معناها حكه ولا كستل صغير هذاك نتاع الايس كريم يبيعوا فيه لهنا ب7 ولا ب8 دولارات، وناكلوا منه ونخلوا منه الغدوه. انا فرحانة انا وراجلي وصغيراتي، وانت ايش مدخلك وايش حرق شعرك في طاجينه كيف ما نقولها احنا في لغتنا بالشمال؟ انت ايش مدخلك في انا ناكل المقرونه ناكلها متاع 3 ايام، ناكل الروز باللحم، ناكلها بالدجاج، ناكلها سيدي من غير هكاك. انا راضية والحمد لله على ما عطاهولي ربي، وانت ايش مدخلك؟ ميسالش، انت علاش ما كتبتيهوش؟ علاش ما دخلتيش عملتي abonnée وكتبتي commentaire وقلتي يا ندى علاش كذا كذا مثلا؟ اما انا راني ال abonnée نتاعك وال commentaire نتاعك وال j'aime نتاعك ما حاجتيش بيه. عندي ناس محلاهم يكتبوا لي commentaire مزيان كيفهم هما يكتبوا لي، يعملوا لي j'aime، يشجعوني، الله يرحم والديهم وكها. انا مقتنعة بحياتي، عايشه الحمد لله، هزيت صغيراتي مشيت تفرهدت، طيبت المقرونه وطيبت الروز وكليت البيتزا لبرا وكليت الساندويتشات. اما انا راني ماهوش كل شيء باش نصوره، مش باش نجي انا حتى بيتزا قدامي نصور فيها هذه ناكل في بيتزا. انا عامله يوميات تونسية في الغرب، نجم نصور كيف اليوم في داري، كيف نجم غدوه نصور لبرا في الشارع عادي، نجم غدوه نهبط لتونس. انا بالعكس، انا عندي في تونس كي نهبط نعمل ساندويتش كفتاجي ولا نعرفش انا طن والا libanais ولا اللي هو ولا كعبه فريكاسي، نصورها ونهبطها في اليوتيوب، خير لي انا مني نصور بيتزا ولا ندرا شنو. خاطر ماما عليه انا باش نصور باش تزيدهم هما البنات حاجه؟ ما باش تزيدهم حتى شيء، بالعكس هاوني انا نعطيهم فكره: خذوا حكه glace وخلوها في الفريجيدير وحطوا عليها وتوكل عيله كامله. انت شو مدخلك؟ message قولي انت شو مدخلك. نحب نقول لكم ال message هذا: عيشي مقتنعة باللي انت فيه، مش كي تعملي تبدي انت في level معين وتحبي تعيشي في البذخ. OK، هذه راهي معلوم باهي، تسامحوني بالله على الكلام هذا. ونحب نقول لك يا عزيزتي، انا راهو هذا ردي ليك، مش متغاششه، لا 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 لا. انا كان ما جيتش، كان جيت متغاششه راني ما نهبطلكش انا شنو كليت. بالعكس، انا الحمد لله راضية باللي عطاه لي ربي، شيخه مع راجلي، مع اولادي، مع صغيراتي. حليت اليوتيوب عطاني ناس طيبة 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 طيبه، خلق واخلاق، ان شاء الله ربي يبارك لهم وان شاء الله ربي يجازيك. ونحب نقول لك انت ان شاء الله ربي يهديك واتلهي في روحك، بالحق اتلهي في روحك، صلي، عبدي ربي، اقرا قران، طلي على امك، على ابوك، على اخواتك، على جدك، على جديك، على عائلتك، صلة الرحم باهي، واتلهي في روحك وسايب الناس. انا راني قال مستكنتة مع نفسي، معناها اخرجي من مخي، خاطر انا يا عزيزتي اللي بربشني شوية راني كيف ما يقولوا القطوسه تبربشها شوية على صغارها تخبشهم. انا هكاك، معناها اي وحده فينا مرا نتصور هكاك على صغير، على ريذي وريذي وزيدي عاودي ريذي. هكا هاو البنات، لهنا نسكروا القوس. وكهو نقولوا الحمد لله على نعمه الاسلام، الحمد لله على نعمه كل شيء. وهاكا البنات انا راني نزيد نعطيكم معلومه، راني ما نوكلش ولادي في restaurant امريكان، ديما حاجة حلال، معناها حاجة حلال وكهو، معناها ب restaurant يبدا حلال عربي وكهو. معناها ثم restaurant ات امريكان مش ما ثماش، mais تعرفي روحك ما عندش كون تاكلي وكهو. الحاصل البنات عملت معاكم جولة خفيفه، ان شاء الله الجولة تعجبكم، وان شاء الله الفيديو ما نكونش قلقتكم بكلامي يا ربي، خاطر الانسان لازم ديما يقتنع. شو البنات لهنا حبيت نوريكم دبوسه مونيكير محلاها الدبوزه نتاعها. ان شاء الله من الفيديو الجاي يجيكم ما احسن البنات ان شاء الله بقدره ربي، وبقدره ربي باش نرجع للدار ان شاء الله، نرجع للروتينات، نرجعوا كهو تنظيف الدار ونوريكم شنو شريت ان شاء الله. البنات باش نعمل فيديو هكا قصير فيه شوية مشتريات صغار باش نهبطه المرة الجاية، خاطر ممكن هبطه غدوه ولا بعد غدوه، خاطر قلت لكم يشدنا الطريق شوية معناها وكل. ما نحبش القناة تطيح لي، فهمتوني البنات. حاسيرو هاكا عملوا لي تشجيعات، abonnez، j'aime، commentaire. البنات هنا هذايا ماء ورد محليه ولا ريحتها تهبل، هذايا هو كيف الماء ورد هكا. هنا هذوما البنات هذوما هكا نتاع السيروم نتاع الوجه، وهذوما البنات نتاع التحويق نتاع العينين. ديما ناخذ منها من الحق باهين الحق هذوما هكا. ان شاء الله تعجبكم الجولة البنات، ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم، ان شاء الله ما نكونش قلقتكم بكلامي في الفيديو. خاطر بحق ساعات يجيك حاجة والله لا البنات راني ما نحبش نرجع على حتى حد، mais ساعات نعرفش انا ما نعرفش مبرر انا معناها واحد طيب للولاد، وبالعكس انا نفرح. هذه البنات ال partie نتاعك ال biberon ات هذوما البنات كلهم راهم على دولار 25، والله ماخذه منهم انا لولدي وما شاء الله معناها يستعمل فيهم باهين الحق. هذوما البنات شامبوانيت نتاع صغار نتاع كبار. راهو البنات ثما حاجات ما تشوفوهاش رخيصة، راهي صدقني استعملها باهي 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 برشا. هكا نحبوا انا الستار هذا الحق نشيخ عليه، كراكي نمشي نشيخ عليه هكا. هنا البنات هذوما اول مرة نشوفهم جايبين برفانات هكا، والله هذوما بنتي عجبتها. كواترويت هما، ومن بعد قعدت نخمم قلت مش هذوما البنات اللي قبلهم. باش نعلقهم، قلت تو كي نروح ان شاء الله ونشوف تو كان هكا نرجع مرة اخرى نجي، خاطر الستور هذايا البنات حتى احنا بحذانا معناها في وين نسكن انا في ميشيغان، فهمتوني. هكا شو البنات عجبوني زي عندي منها انا دبوزه خديتها المرة اللي فاتت كان تشوفوا في المشتريات، اما ما فيهيش شكل كابيت من داخل، هذه فيها بالكيسان نتاعها. هو البنات هذه partie تاع العاب نتاع صغار، حسيت وصلت لها وعاودت رجعت، خاطر صغاري ما شاء الله كل ما يخرج ويشري اللعب هكا، ما نحبش نبقى نكدس اللعاب بريا. وعجبوني البنات زاده لوست هذوما، ومن بعد علاش ما تفقليش الحاجة. اما ذوكم راهو البنات ماهمش بدولار 25، ذوكم قيله ب6 ولا ب7. كهو البنات هذوما sticker عندي نتاع الكوجينه، هذاك حبيت نلوج له نكمل له بواحدة، يا اخي ما لقيتش نفس اللون، ما لقيتش معناها هذوما كنت تحطهم في القجره نتاع المغارف نتاع باش على الغبر وكل. هكا هاو البنات الحاصل presque قريب نوصل معاكم لاخر الفيديو، ان شاء الله تكونوا ما يقلقتوش من الفيديو، ويجيكم اي تعليق من عند اي واحد ديما ابعدوا عليه، معناها ديما واحد يحط الطاقة الايجابية. انا رديت عليها خاطر الحمد لله رديت عليها خاطرني انا مقتنعة بعيشتي، معناها حبيت نقولها راني زدت طيبت لك بقرونه وزدت عملت ال glace. البنات لهنا شو لصحنا نتاع ال plat وصحن السلاطه ومعها الكيسين تشري كل شيء، كل واحد بدولار 25، شو الاحمر الابيض حاسيل وال gris. حبيت نقول لك راني زدت عاودت طيبت مقرونة في بلاصة الروز وعملت لهم ال glace و كها على غالب كان جيتش مروحة راني زدت صورت لك حاجات اخرين طيبتهم على غالب، هذوك هما اللي طيبتهم لهنا، باقي الكل كلنا لبرا وخايتي. هكا هاو البنات تنسونيش من j'aime و commentaire، حاسين نتقابلوا في فيديو جديد. صباح الخير و bye bye، ان شاء الله نهاركم زين. او كاخر الفيديو، bye bye.